جميعا. اللهم اجعلهم صلحاء فضلاء علماء، اصلح شباب الامه، اللهم اصلح شباب الامه، اللهم اجعلنا جميعا في حسن ظن امير المؤمنين جلاله في محمد السادس، اللهم بارك فيه وبارك في خطواته، اللهم احفظه في حله وترحاله، اللهم اقر عينه بولي عهده الامير الجليل المولى الحسن، واقر عينه بسائر افراد اسرته الكريمه، اللهم شد عضده باخيه وشقيقه وصلوه المولى الرشيد وبسائر افراد اسرته الكريمه، اللهم احفظه في هذا البلد واحفظه في هذا الشعب يا ارحم الراحمين يا رب العالمين، ومن اراد بنا هذه الامه كيدا فاجعل كيده في نحره، اللهم اشغله بنفسه، اللهم اشغله بنفسه، اللهم اجعلنا متحابين متاخين متآزرين متضامنين متكافلين يا ارحم الراحمين يا رب العالمين، اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان، اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان، اللهم تقبل منا هذا العيد، تقبل منا هذه الفرحه، تقبل منا هذه البهجه، ادم علينا هذه الاعياد اعواما مديده واسبانا طويله يا ارحم الراحمين يا رب العالمين، اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأشياخنا ولقرابتنا ولأصدقائنا ولأصهارنا ولجميع المسلمين والمسلمات يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.